السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عنا هيدي البي ام سيري اف. هيدا عنده مشكلة انه السيارة يا الله مفتاح وين هو؟ تفتح كونتاكت بس ما في مارش. داعس اجري على الدبرياج. ما في شي. بيكتب لنا هون في عنده اخطاء بالابي اس وغيره. حنشوف العطل مع بعضنا ان شاء الله خير. إذا منلاحظ تفتح كونتاكت بيعطيني هون موتور شتارت نيشت ميكليش، يعني ما حدور السيارة. بيعطيني أخطاء هون بالأبي اس وإلى آخره. بتكبس الكبسة ما في شي. داعس اجري على الدبرياج. هون بدنا نلاحظ شغلة، ما حيبين الصورة بس سمع الصوت. يعني أنا وقت اللي عم بكبس الكبسة أصبح عم بيعمل شي، عم بيحول الرسالة، أصبح عم توصل من هون للإف ار ام أو الإف اي ام عفوا. وحنشوف نعمل دياغنوزة ونشوف شو العطل إن شاء الله خير. إذا منشوف هاي معلومات عن السيارة. تمام، أعطوني سيري اف 320 من 2012 تقريبا وطالع. اوكي، نعمل سكان للسيارة كلها اوتوماتيك نشوف شو عم يعطينا. انا البطارية معباها فل ومغيرينها الجماعة، يعني حاطين واحدة جديدة صار لها فترة واقفة. منلاقي الأخطاء اللي طلعت عنا هون بالموتور وبال دي اس سي والاف اي ام. أنا بيهمني هلا أكتر شيء إنه فوت على الموتور شوف شو عم يعطيني. ريد تمام. الأخطاء اللي أعطوني هون مثلا رقم 1 السلندر، هذا بيسموه فورجلي شتويا جريت، هذا الكمبيوتر الاي سي او تبع الحمايات الكالكولاتور. رقم 2 3 4 أعطوني بارتيكل فلتر، وأعطوني هون لون لين بوت شافت، ليم بوت شافت تبعت الليشت ماشينة. هدول كلهم انا هلا اذا بطلع فيهم ما بيهمني امرهم كلهم سوا. اكتر شي بيهمني هذا الليمبوس.
ليش بيهمني الليمبوس أنا؟ لأنه هو هذا الدينامو بقلبه خط بيعطي رسالة للكمبيوتر إنه هو موجود، وهذا ليشتغل لازم يكون الخط بمحله. يعني أنا هلا بدي أفتح غطاء الموتور، تمام. نجيب ضوء كمان حتى يبين الموضوع أكتر. نلحق الشغلة خطوة خطوة. هذا الفيش هون، هذا بقلبه يا خطين أو 3، من بيناتهم في خط اسمه الليمبوس. هذا الخط بيروح على الكمبيوتر، بيقيس هو الكهرباء السيجنال، يعني بيعطي سيجنال إذا البطارية ضعيفة إنه الدينامو يعبي أكتر. القصة ما قصة دينامو هوني، قصة إنه أنا ما عندي كومونيكيشن معه للليشت ماشينة للدينامو. تمام. أول شغلة أنا بفحصها بهيك موضوع، بفحص البطارية إذا كويسة ولا لا، وأنا في حصة والبطارية شغالة 100%. هلا إذا منروح على هدول اللي فوق منلاقي السلندر رقم 1 و2 و3 و4 الحمايات ما عم يشتغلوا. هدول بدهم هن كمبيوتر، الكمبيوتر بده كهرباء بلس ومينوس ليشتغل. تمام. يعني أنا إذا بلاقي هذا للكمبيوتر لازم يجي عليه بلس ومينوس ليشتغل، وإذا كان الكمبيوتر عليه بلس ومينوس هو كمان نوضح. سنخلي كل سلندر هون له حماية 2 3 4. تمام. هدول الحمايات بيروحوا على الكمبيوتر. هلا ما بعرف وين هو هيك بيكون كمبيوتر صغير، هو بيقيس الكمبيوتر كل حماية بحمايتها. تمام. الحماية لتشتغل بدها بارد، وهو بيقرا المعلومة تبعيتها إذا البارد تبعها منيح ولا منه منيح. تمام. حنشوف الكمبيوتر هذا وين هو ونفحص الخطوط مع بعضنا. إذا بنلاحظ هون أنا شلتها لهيدي، هذا هو الريلي أو الكمبيوتر الصغير تبعيت الحمايات اللي هن بيجوا شوية نخبي. هذا وحدة هون وهي التانية ثالثة ورابعة جوا. مشان ما فككن أنا هدول، أنا بفك هيدي الفيشة، بفك هالفيشة اسحبها لتحت شوي. نلاقي هون عنا 1 2 3 4 وخط تخين، إذا مبين عليكم خط تخين 1 2 3 4 هي 4 سلندر. تمام. ومرقمينهم هن 1 2 3 4. وهذا التخين إذا بنلحقه بنلاقيه واصل هون على الدينامو. تمام. يعني أنا هلا إذا بحط الفاحص هذا إذا بحط هون، تمام. يعني أنا هلا هذا لازم يعطيني نفس الشيء هون. تمام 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 تمام. اوكي. وخط البلوس تمام تمام. هلا نحن عم نفحص بهذا الخط، بهذا اللي هو بسموه الليد LED، يعني خفيف كتير.
انا هلا اذا بدي اجيب اللمبه يفحص مثلا الحمايات اذا شغالين ولا لا، نجيب اللمبه هون داويه، اذا بيجي على اول حمايه ما في شي، والثانيه ما في شي، والثالثه والرابعه. اصبح الديمتور بسموها خط الرجعه، يعني هو هيدي الحمايه الموتور بده خط بارد. تمام، يعني مثل منه متضح لي انا انه الموتور منه وصل له بارد. كيف عرفنا؟ من الحمايات دغري، لانه الحمايه بدها بارد. اذا انا بيجي هلا بالفحص هذا وبحطه هون بيعطيني انه عم يوصل شيء، بس اذا بحط هذا هون لانه بده كهرباء كبيره ما في بارد، نكس، ما في شيء، مشان ما ينخدع الواحد يفحص بالاوفومتر. تمام، انا هلا حطيت خط بارد من هون على الشاسي. اوكي، الكبل منه هنضيف بس مشان نفهم القصه كلياتنا. هلا رجعت شلت انا الفيشه لحتى تعمل فايده اكثر. هلا بنلاقي ضوء، اصبح الحمايه شغاله، وهيدي كمان شغاله، وهيدي شغاله، وهيدي شغاله. هيك بتفحص كمان الحمايات دغري اذا شغالين ولا لا، بهالطريقه، يعني عصفورين بحجر. اصبح المشكله اذا انا هلا بشيله لهذا الخط، شلته نخمل مره ثانيه ما بقى يضوي. تمام، ما في. نرجع نحطه مره نشوف انه هلا صار الموتور عليه خط بارد منيح. تمام، رح اطلع السياره ونسمي بالله، شوف اذا في شي خطر هون. لا، الاخطاء هن بسم الله. دورة السيارة وكان عطل خفيف، والإنسان بيخمل إنه عنده عطل كبير. وهلأ هون ليشن نمحيهم الأخطاء. أوكي، بشوف هلأ شو في. هسه عنده عطلين، البارتيكل فلتر الفاب، وعنده كلمة 30 ام فورجلي شتويا جريت، في خط 30 او شيء على هيدي اللي نحن اشتغلنا فيها. انا مع انه حطيت الفيشة ولا تركتها، لا والله لازم نرجع نحطها للفيشة، نسيتها لانه خط 30 ملقى. لا، بنحاول نعمل ديليت، نمحي الاخطاء، ريد. ضل عطل واحد هون، بارتيكل فلتر الفاب، هيدا منها هالمشكلة. نضرب مارش هلا، بسم الله. فوالا دارت والحمد لله. يعني شوفوا الطريقة، انه عطل صغير مسبب مشكلة كبيرة وهو خط البارد. انا هلا هذا خط البرد ببرم عليه، بده يكون في خط من الشاسيه للموتور. انا هلا بعلي السياره وبعمل له كابل جديد. هلا انا عليت السياره وبين العطل معي مباشر. هذا هو خط البارد، يعني لذلك ما عم ياخد بارد. نغيره هذا من واحد جديد وان شاء الله خير.
أرجو أن ينال الإعجاب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.